بسم الله الرحمن الرحيم. باب صوت النبي صلى الله عليه وسلم. ذكر الله تعالى صوت نبيه في القرآن الكريم عندما نهى المؤمنين عن رفع أصواتهم فوق صوته، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وكان نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا. أخرجه الترمذي. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أسمع العواتق في خدورهن، فنادى بأعلى صوته: يا معشر من آمن بلسانه ولم يخلص الإيمان إلى قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من يتبع عورة أخيه اتبع الله عورته، ومن اتبع عورته فضحه في جوف بيته. نسأل الله السلامة والحفظ لنا ولكم جميعا. أخرجه البيهقي. وقد تقدم في حديث أم معبد رضي الله عنها قولها في صفة النبي صلى الله عليه وسلم: وفي صوته صهل. باب عرق النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف قط، وما قال لي لشيء صنعته لم صنعته، ولا لشيء تركته لم تركته. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري ومسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون كأن عرقه اللؤلؤ صلى الله عليه وآله وسلم. أخرجه مسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان في رسول الله صلى الله عليه وسلم خصال لم يكن في طريق فيسلكه أحد إلا عرف أنه يسلكه من طيب عرقه أو طيب عرفه. أخرجه الدارمي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال عندنا فعرق، وجاءت أمي بقارورة فجعلت تسلت العرق فيها، فاستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أم سليم، ما هذا الذي تصنعين؟ قالت: هذا عرقك نجعله في طيبنا، وهو من أطيب الطيب. أخرجه مسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. أخرجه البخاري. باب ريق النبي صلى الله عليه وسلم. عن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أتي بدلو فمضمض منه فمج فيه مسكا أو أطيب من المسك، واستنثر خارجا من الدلو. فمج فيه
مسكا أو أطيب من المسك. أخرجه أحمد وابن ماجه. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين هذه الراية رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال: فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها. قال: فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها. فقال صلى الله عليه وسلم: أين علي بن أبي طالب؟ فقالوا: هو يا رسول الله يشتكي عينيه. قال: فأرسلوا إليه. فأتي به فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع. أخرجه البخاري ومسلم. وفي الحديث بقية.